أصحاب الجنة هم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. والله الذي
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المتكبر سبحان المتكبر سبحان الله عما يشركون آمنت بالله صدق الله العظيم.